وش؟ وش بيك انا؟ وش بيك؟ الحمد لله. الحمد لله يا الحمد بنتي. لله يا ذيك الرحمة. الحمد لله يا سيدي. واش نقول لك يا سيدي الطبيب؟ أوف، نشكرك كثير. قولي لي كيفاش حتى رجعتي هكذا تولولي؟ واش تشوف هاد الشي كاع من العرس؟ من نهار اللي رحنا العرس وانا نولول، نخرج نولول، ناكل نولول، نرقد نولول، وانا كيما شفتني. الحمد لله. donc خلاص دوك تولولي. خلاص تولولي. ما يزيدش يجيك خلاص. خلاص. ايوه الله يبارك. الحمد لله على هاد الساعة. الحمد لله. ايوه على خير يا في امان الله، ما تزيديش تولولي. خلاص. عرفتها يا ربي، عرفتها عرفتها. والله ما كنت مستني. امشي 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 امشي. خلاص كي رجعنا نولولو خلاص ما بقاش. كيش ما بقاش، كيش ما بقاو، كي وليت نرجع خلاص كيش ما بقاو. سبحان الله. كيش ما بقاو. هذا دخل بلا تخدير. اكيد وامر.